السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخي، مطبخ رشا Cuisine. جبت لكم اليوم وصفة سهلة وبنينة وتليق في شهر رمضان الكريم. تفضلوا معي تشوفوا طريقة التحضير والمقادير. نحكموا récipient، نوضعوا mascarpone boîte تاع 250 غرام، نضيفوا لها 3 ملاعق كبار تاع سكر glacé، واللي نضربوها مليح بال batteur. نقعدو ديما نضربو فيه مليح مليح حتى يتخلط الجاني، يتخلط الخليط يتجانس. بعد نضيفو كاس تاع 250 مليلتر crème fraîche خاصة بالحلويات. نضربوهم مليح مليح مع بعض. كي نشوفوا الخليط دار الباك تسمى ونقلبوها ما تطيحش تسمى او ناجح 100%. من بعد نحكموا كاس ونص تاع ماء دافي، نوضعوا له ملعقة ونصف قهوة سريعة الذوبان، ونخلطوها مليح مليح. ومن بعد نحكموا les langues de chat ونديرو moule، كل واحد كيفاه يحب، دائري ولا مربع ولا. نبداو نحطو langue de chat في القهوة ونحطوه في ال moule حتى نغطيوه كامل. نحطو وحده ورا خوتها كيما قاعدين تشاهدوا فيه. ومن بعد نحطو الكريمة فوقو ونقدوها في جميع الأطراف. نزيدو نوضعو طبقة تانية، نحكمو langue de chat ونحطوها في القهوة ونزيدو نحطوها على ال moule حتى نغطيوها كامل. نزيدو نحطو الكريمة فوقها وبعد نسويوها كاملة على السطح حتى يجي السطح قد قد كما قاعدين تشاهدوا فيه. نوضعوه في الثلاجة وكي تبرد نديموليوها. نحكمو الكاكاو ونحكمو صفايه ونحطوه على جميع الاطراف تاع التيراميسو كامل كيما قاعدين تشاهدوا فيه. ما تنساوش تابوني وديروا j'aime باش يوصلكم كل جديد، وجربوا هالوصفه محلواش بزاف وبنينه وتليق في السهرات الرمضانية. هاي حاضره كما قاعدين تشوفوا فيها. شهيتكم في الصحة. هاي تشهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.